مرحبا أصدقائي وأهلا فيكم مرة تانية في فيديو جديد. اليوم مراجعتنا السريعة رح تكون عن التائهون لأمين معلوف. أمين معلوف روائي وصحفي لبناني الأصل، بيألف كتبه ورواياته باللغة الفرنسية. نفس الشيء رواية التائهون تم تأليفها وإصدارها أول مرة باللغة الفرنسية، وبعدين تم ترجمتها للغات عدة منها اللغة العربية اللي هي اللغة اللي قرأتها فيها. تحكي رواية التائهون عن أستاذ جامعي اسمه آدم، بيشتغل وبيعيش في فرنسا وهو لبناني في الأصل. يوم من الأيام بيجي اتصال هاتفي من زوجة إحدى أصدقائه القدامى، بتطلب منه إنه يرجع على لبنان عشان يودع صاحبه، عشان صاحبه على وشك يموت بسبب مرض خطير. فورا وبدون تردد آدم بياخد أول طيارة متوجهة للبنان وبيسافر عليها عشان يقابل صاحبه قبل ما يموت. بس للأسف بوصل على لبنان وبكون صاحبه قد توفي. على التليفون آدم بيعزي تانيا يلي هي زوجة صديقه اللي توفى، وهي بدورها بتطلب منه إنه يتواصل مع بقية أفراد الشلة تاعتهم القديمة عشان يعيد لم شملهم في ذكرى 40 يوم لوفاة زوجها. بيوافق آدم على اقتراح تانيا وبصير يتواصل مع كل فرد من أفراد الشلة القديمة، وأول شخص بتواصل معه هو سميرة ميس. سميرة ميس فورا بتوافق على الموضوع، وبنزل هو بالفندق الخاص فيها اللي هي بتملكه في لبنان، وبيقعد فيه بالفترة اللي فترة عزاء صاحبه وفترة اللي التجهيزات عشان لم الشمل. خلال هاي الفترة وآدم مقيم في الفندق بصير يكتب عن ذكرياته القديمة مع كل أفراد الشلة، وبصير يكتب قصة كل فرد من أفراد الشلة، كيف كانوا أصدقاء، كيف انفصلوا، كل واحد إيش صفى، وين مكانه حاليا. بنفس الوقت بصير يتواصل مع كل واحد من أصحابه وبيخبرهم بخبر وفاة صديقهم، وبنفس الوقت بيطلب منهم، بيقترح عليهم فكرة إنه يعيدوا لم شملهم بالنسبة بذكرى وفاته 40 يوم. هي الفكرة الرئيسية للكتاب، وللأسف هي الإشي الوحيد اللي بصير خلال 500 صفحة وشوي، مع خوض نقاشات طويلة ومتكررة عن الحب والوطن والحرب الأهلية والدين وأمور كتير بتضلوا يخوضوا فيها وبيكرروا أحاديث كتير بيحكوا عنها، ونقاشات طويلة متكررة ومملة. الرواية لا بأس بها من ناحية الفكرة، والترجمة كانت بسيطة وسهلة القراءة جدا، وكانت هي اللي سهلت موضوع القراءة بحيث أنه ما بتشعر أنه الكتاب مترجم من لغة تانية للغة العربية. بس المشكلة برواية التائهون أنه بتفتقر للحبكة. معظم الروايات عبارة عن الحبكة بتكون عن بداية تسلسل الأحداث مما يؤدي للذروة، بعدين تسلسل الأحداث مما يؤدي للنهاية. بس برواية التائهون هذا الأمر ما بصير. الحبكة بتضل خط مستقيم، ما في شي بتغير، ما في تطور في الأحداث، مجرد الرواية بتضل ماشي في خط مستقيم، تحكي قصص قديمة صارت وقصص عم بتصير حاليا، نقاشات طويلة لا بتحل ولا بتربط، مما يؤدي لملل شديد خلال قراءة 500 صفحة للكتاب. هذا الاشي اللي خلاني في الآخر أعطي الكتاب بس 3 نجمات من 5. أما بالنسبة للنهاية، كتير ناس كرهوا النهاية لأنها فجائية وغير متوقعة. أنا بالنسبة لي لحد الآن ماني عارفة إيش موقفي تجاه هاي النهاية. حبيت إنها كانت غير متوقعة، شي كان جديد فريش حلو إنه نهاية غير متوقعة. بس اللي مو حلو بالموضوع إنها فجائية، يعني بتحس إنه أمين معلوف كان عم بيكتب بالرواية وفجأة قرر إنه يضع قلمه وخلاص ينهي الكتاب اللي يضل 500 صفحة يشط ويمط فيه، وإنه يضل يحكي وحديث طويلة بالآخر ينهيها بصفحتين صار كتير وفجأة. بالمجمل رواية لا بأس بها، 3 نجمات من 5. تقرأ 500 صفحة بتطلع منها ولا شيء، بس مجرد قراءة لتضييع الوقت، ما بتتعلم منها شيء، ما بتصير في فكرة تخليك تفكر فيها، بس مجرد قراءة لتضيع الوقت. هذا الشيء رح يخليني أتردد شوي إني أقرأ أي شيء مرة تانية لأمين معلوف. فأنا كان عندي شوي اهتمام إني أقرأ سمرقند، بس حاليا صرت مترددة بسبب إنه خايفة تكون سمرقند اللي هي روايته الأكثر شهرة ومحبوبة أكثر شيء إنه تكون شبيهة بالتائهون. إذا قرأتم رواية سمرقند فيا ريت خبروني في التعليقات إنه إذا حبيتوها أو لا، أو إذا في مجال أحبها حسب ذوقي في الكتب، عشان ما كتير عجبتني التائهون وخايفة بنفس الوقت ما تعجبني سمرقند. فخبروني بالتعليقات يمكن أتشجع وأقرأها في النهاية. مثل أي رواية إلها إيجابياتها وإلها سلبياتها، مثل ما حكيت لكم السلبيات وش هن. الإيجابيات إنها بتخليك تضل تقرأ، صحيح إنها طويلة بس ومملة كمان، بس بتخليك تقرأ، فيها شيء بشدك إنه تكمل قراءة حتى لو أنت كنت طفشان وأنت عم تقرأ. وأكتر شيء وآخر شيء حبيته في الرواية هي آخر سطر فيها، ما حيكون فيها أي حرق عليكم بس حبيت أقرأ لكم إياه. إنه محكوم مع وقف التنفيذ، وأضافت مثل بلده ومثل ذلك الكوكب مع وقف التنفيذ مثلنا جميعا.